المحترمة السيدة بشرى الخياري. ما مسجلاش؟ أعطيني الاسم. ما مسجلاش. أعطيني الاسم. نعم. شحال عندي 17 دقيقة ياك السيد الرئيس، حيت أنا جمعت كل شيء. تفضلي. حيت ما بقات 5 دقائق ديال 17 دقيقة ديالنا خليناها في التدخل ديال. لا جمعنا كل شيء. المصلحة التقنية 17 راه طلبنا وكاين الاتفاق ديال غندخلوا وقتنا الكامل في الآخر ديال التدخل، ما دخلناش. المصلحة التقنية تعطينيش الباقي. إذا السيد الرئيس، غادي السادة الوزراء، من بعد هذا كاين الترتيب ولكن الاسم ما كاينش تدخل ديال الفريق. ويمكن إذا سمحتوا يكون تدخل من بعد الفريق. السيد الرئيس، السادة الوزراء، السيدات والسادة النواب، قبل أن أتدخل باسم جبهة القوى الديمقراطية في مناقشة الجزء الثاني من مشروع ميزانية 2007 لا بد أن أعرب لكم جميعا رفضنا كل الأشكال التي تعددت تجاوز النظام الداخلي لمجلسنا. فهذا الصباح تم الشروع بعد تأخر كبير في مناقشة القطاعات التي تدخل في اختصاصات لجنة الخارجية بدون تلاوة التقرير الذي أعدته اللجنة، بل بدون وجود التقرير من أصله، ولا شك في ذلك خرق لأحكام مواد نذكر منها المادة 101 والتي تنص على ضرورة توزيع تقارير اللجان قبل الشروع في مناقشتها في الجلسة العمومية لمدة 24 ساعة على الأقل. المادة 102 والتي تنص على أنه باستثناء الحالات المنصوص عليها في هذا النظام الداخلي لا يمكن أن يعرض للمناقشة أي مشروع في الجلسة العمومية ما لم يكن من قبل موضوع تقرير لجنة مختصة، والواقع أن مشروع قانون المالية لا يخضع لهذا الاستثناء. إضافة إلى ما سبق، تمت مناقشة قطاعات في غياب الوزراء المسؤولين عنها، وهذا ما يفقد عملنا النجاعة المفترضة والتي تم تغيير البرمجة من أجلها، وهذا ما يجعلنا ننبه إلى كون البرلمان مؤسسة دستورية لها وضعها الاعتباري والرمزي في النظام السياسي والدستوري المغربي، فهي ليست ملحقة للحكومة. السيد الرئيس، نعيش هذه الأيام على إيقاع الاحتجاجات الشعبية العارمة التي تستنكر تدهور القدرة الشرائية لعموم المواطنين بفعل مخلفات الزيادة في الضريبة على القيمة المضافة في قانون المالية للسنة الجارية، وهي حالة نبهنا إلى خطورتها في حين اعتبرنا أن الزيادات التي فرضتها الحكومة ستنعكس على عموم الشعب المغربي باعتبار الضريبة على القيمة المضافة يؤديها كل مستهلك سواء كان له دخل أو لم يكن. واليوم نعتبر أنه من واجب الحكومة أن تتحمل مسؤوليتها وتصارح الشعب المغربي بأن الميزانية إدارية عادية تعاني من ثقل الإكراهات عوض أن تدعي بأنها ذات طبيعة اجتماعية، خصوصا فيما يرتبط بالقطاعات التي تدخل في اختصاص لجنة القطاعات الاجتماعية. إن القطاعات الاجتماعية تعاني في زمن المبادرة الوطنية للتنمية البشرية من مخلفات جريمة المغادرة الطوعية، فكل القطاعات في حاجة ماسة إلى الأطر البشرية الضرورية لتجسيد توجهات المبادرة التي أطلقها صاحب الجلالة. فلا أحد يجادل في كون الموارد البشرية رافعة أساسية لأنجاح كل برامج الإصلاح، فبدون موارد بشرية محفزة تبقى هذه البرامج مجرد شعارات جوفاء. فانخفاض نسبة التأطير بالإدارة المغربية يجعلها في هذه المرحلة غير قادرة على ربح رهانات المرحلة، خصوصا وأنه بنفس الغلاف المالي الذي خصصته الحكومة عبثا للتقليص من الكتلة الأجورية كان بالإمكان تمكين حوالي 150 ألف من موظفي السلاليم الصغرى من 1 إلى 9 عوض التفريط في 40 ألف من الأطر الكفء المجربة. السيد الرئيس،
الحقيقة أننا لا نلمس البعد الاجتماعي لمشروع قانون المالية الذي نحن بصدد دراسته وتقييمه، ذلك أننا نسجل بأسف كبير كون المشروع لا يتقيد بما يخدم التنمية البشرية، وذلك يبدو من خلال عدم توافق الميزانيات المرصدة لعدد من القطاعات ذات الصبغة الاجتماعية الكبيرة والحاجيات الملحة المسجلة على صعيدها. ونخص بالذكر بالذكر ميزانية قطاع التربية الوطنية والتعليم العالي وتكوين الأطر والبحث العلمي والصحة وقطاع التشغيل. إن الزيادة التي عرفتها الاعتمادات المخصصة برسم مشروع قانون المالية لسنة 2007 لقطاع التربية الوطنية والتعليم العالي وتكوين الأطر والبحث العلمي تظل زيادة خجولة في ظل استحضار الرهانات الكبرى المعلقة على هذا القطاع الحيوي. وبالنظر إلى الحاجيات الحقيقية للقطاع سواء من حيث التجهيزات الأساسية والبنية التحتية التي تسجل خصاصا كبيرا أو من حيث البنية التأطيرية لهذا القطاع التي تضررت في هذا الاتجاه كما تنص على ذلك مضامين الميثاق الوطني للتربية والتكوين، فالإصلاح الجامعي مجرد شعار في ظل الأوضاع التي يعيشها الأساتذة الباحثون الذين لجأ جزء منهم إلى معركة الإضراب عن الطعام لإدانة السياسة الحكومية المنتهجة، كما أن شعارات الجودة والتعميم وغيرها من الشعارات خلال هذه العشرية تبقى بدون أثر ما لم تنتهج الحكومة سياسة حازمة وفق منظور يتوافق والإمكانات المتوفرة. وبالنسبة لمجال الصحة فإننا في جبهة القوى الديمقراطية نسجل مدى التعارض بين الخطاب الحكومي وتجسيد السياسة الحكومية فيما يتعلق بالخدمات الصحية التي تعتبر حقا من حقوق الإنسان. فكيف ستطبق الحكومة سياستها الصحية في ظل عدم قدرتها على الرفع من الطاقة التأثيرية للقطاع، خاصة وأن الحكومة تهدف إلى نهج سياسة القرب وإقرار مقاربة تشاركية لتعزيز البنية الاستشفائية وصيانة التجهيزات والبنيات ودعم المراكز الاستشفائية الجامعية وتعزيز الجهوية واللامركزية في تقديم العلاجات الصحية الأساسية. إنما تضمنه مشروع قانون المالية الذي بين أيدينا في مجال الصحة لا يراعي مدى الخصاص الذي يسجله القطاع، إن على المستوى البنية التحتية أو على مستوى الأطباء وأطر التمريض فالعجز الذي يعرفه هذا القطاع في هذه الجانب تعمق بشكل كبير بفعل عملية المغادرة الطوعية، إلى أن هذا الواقع والذي لا يسعنا إلا أن نأسف له لم يحرك الحكومة التي تدعي أن ميزانيتها هي ميزانية اجتماعية تضامنية وهادفة إلى خلق التلاحم والاندماج الاجتماعي وتنمية عمليات القرب في اتجاه تقليص هذا العجز، حيث انحصرت المناصب المالية التي تمكن منها القطاع في حدود 700 منصب، وهذا إن دل على شيء فهو يدل بوضوح على اختلال السير الحكومي وعدم ارتكان إلى الواقع ومجانبته للمسؤولية الحقيقية. سيد الرئيس، إننا في جبهة القوى الديمقراطية لا نلمس أيضا البعد الاجتماعي لمشروع القانون المالي الحالي من ناحية التعاطي مع قطاع التشغيل، فمعضلة التشغيل لازلنا نعتبرها قضيتنا الثانية بعد قضية وحدتنا الترابية، باعتبار أن واقع البطالة قد اتخذ أبعادا خطيرة، وذلك أن البطالة النوعية والمزمنة أضحت واقعا ملموسا. وإذا كانت الحكومة ترى أن معدل البطالة قد تراجع خلال السنوات الأخيرة فإن سياسة القفز على الواقع ومغالطة المواطنين تنكشف بوضوح أمام تزايد أفواج العاطلين من حاملي الشواهد العليا الذين طال أمد بطالتهم والذين لم يسبق لهم أن يشتغلوا، حيث تفوق نسبتهم 74.5% من السكان النشيطين العاطلين خلال سنة 2005 حسب إحصائية المديرية السامية للتخطيط، وذلك على الرغم من الوعود التي تلقتها بعض المجموعات التي كانت معتصمة من بينهم بمدينة الرباط. إننا نستغرب موقف الحكومة حين لجأت إلى الفصل 51 من الدستور لتعترض من جديد على تعديلنا الهادف إلى إنجاز برنامج وطني مندمج لمحاربة الأمية والبطالة، وذلك من خلال تجنيد 100,000 من الشباب الحاملين للشهادات المعطلين لمحاربة الأمية على مدار 5 سنوات، فأي قيمة مضافة للحكومة وهي تشهر في كل مرة الفصل 51 من الدستور. سيد الرئيس، إن المشاكل الاجتماعية والاقتصادية المتراكمة تستوجب تدابير استعجالية وشجاعة من أجل بلورة نهج وروح المبادرة الوطنية للتنمية البشرية. إننا نعتبر أن مناقشة هذه القطاعات الحيوية يتطلب إعادة النظر بشكل جذري في طريقة العمل بما ينسجم وترشيد أساليب الحكامة وتدبير الزمن، فلا أحد يخفى عليه الآن
أن هذه المناقشة ذات طبيعة شكلية على قرار المناقشة الفرعية التي تمت باللجان المتخصصة وعلى كل المناقشات التي أضحت بمؤسستنا التشريعية. إن تحقيق الأهداف المتوخاة في مجال تحقيق النمو الاقتصادي وتفعيل السياسة الاجتماعية التي من شأنها تقليص الفوارق الاجتماعية والمجالية وكذا تفعيل الإصلاحات البنيوية والقطاعية يقتضي جرأة وإرادة سياسيتين يفتقد إليهما مشروع الميزانية، بل الحكومة الحالية قد تراجعت حتى عن الرؤى الواضحة لبعض القطاعات الحيوية من قبيل قطاع الصيد البحري الذي من المفروض أن يلعب دور القاطرة بالنسبة للصناعة الغذائية إلى جانب القطاع الفلاحي ورافعة بالنسبة للميزان التجاري. إن قطاع الصيد البحري، واسمحوا لي أن أتطرق لهذا القطاع على الرغم من كونه يندرج ضمن اختصاصات لجنة القطاعات الإنتاجية، قلت إن هذا القطاع يعد من بين القطاعات ذات الأهمية الاستراتيجية التي تتعرض مواردها وثروتها لنوع من العبث في التسيير والتدبير، إذ كيف يعقل أن يجدد اتفاق الشراكة مع الاتحاد الأوروبي دون دراسة تقييمية لأداء القطاع بعد الفترة التي غاب فيها الأسطول الأوروبي عن المياه المغربية، وإعادة إبرام هذا الاتفاق دون شروط تضمن إرساء دعائم شراكة حقيقية في هذا الجانب. لقد كان على الحكومة أن تتريث قليلا قبل الإقبال على المجازفة بثروتنا البحرية، وكأن مسؤولية إقرار تنمية بشرية في المجال الأوروبي أضحت من اختصاصاتها. وفي نفس السياق ننبه الحكومة إلى ما يعرفه القطاع الفلاحي من مشاكل حقيقية رغم الأهمية الكبرى التي يكتسيها بالنسبة للاقتصاد الوطني، وذلك من حيث مساهمته في الناتج الداخلي الخام، إذ يبدو جليا مدى العلاقة الترابطية بين مستوى النمو الاقتصادي ومردودية القطاع الفلاحي، حيث أن السنوات التي عرفت مستويات نمو مقبولة تزامنت مع مواسم فلاحية جيدة، إلى أن هذا الترابط لا يكتسي طابعا بنيويا بل يظل رهين اعتبارات ظرفية محضة. ورغم ظرفية التأثير بين مستوى النمو الاقتصادي ومردودية القطاع الفلاحي، فالملاحظ أنه منذ الاستقلال إلى يومنا هذا فالقطاع الفلاحي لا زال يفتقر إلى سياسة فلاحية صلبة وواضحة المعالم. إن التدابير المتخذة في المجال الفلاحي لم ترقى إلى مستويات التحديات التي تواجه القطاع، والمتمثلة في كل من الظرفية الداخلية الصعبة التي يحكمها منح الإكراهات الطبيعية، وفي شراسة المنافسة الخارجية المترتبة عن تزايد انفتاح بلادنا من خلال انصياعها لمقتضيات المنظمة العالمية للتجارة وانخراطها في مناطق التبادل الحر مع كل من الاتحاد الأوروبي، تركيا والولايات المتحدة الأمريكية. فمردودية القطاع تظل متذبذبة ولا تخضع لوتيرة مستقرة بما يضمن تلبية الحاجيات الغذائية الضرورية وتوفير الأمن الغذائي لأزيد من 30 مليون مواطن، كما أن قدرة القطاع على الاستفادة من الانفتاح على الخارج وتحويله إلى رهان إضافي لتحقيق تنمية اقتصادية شاملة لا زالت ضعيفة في ظل عدم اعتماد استراتيجية جريئة لعصرنة الفلاحة وتأهيلها وتدارك العجز الذي يتبع كل مكوناتها. سيد الرئيس، لا شك أن التنمية التي ننشدها والتي يحرك عجلتها صاحب الجلالة نصره الله تقتضي العمل على النهوض بالعديد من المجالات والقطاعات، حيث أن الإكراه الزمني يحول مرة أخرى دون التطرق إلى قطاعات حيوية بالنسبة لنا من قبيل قطاع العدل الضامن لكل تنمية وتقدم تعرفه البلاد، ومن قطاعات إنتاجية وفي طليعتها القطاعات التي يعول عليها المغرب لربح رهانات التنافسية. كان بودنا أن نتكلم عن بعض القطاعات الأخرى كالأمن والإرهاب ووضعية المرأة والشباب والسياسة الدينية والتطور الحقيقي في بلادنا، الأمور المرتبطة بالانتخابات المقبلة، الجماعات المحلية، التنمية الجهوية، الوظيفة العمومية والانفتاح الإعلامي، إلى أنه مع الأسف الحيز الزمني المخصص لنا لا يسمح بذلك. فقط لا يفوتنا في الأخير والمجلس يناقش ميزانيات القطاعات الاجتماعية أن ننحني تقديرا إلى أسرة المقاومة وأعضاء جيش التحرير، والمغرب يعيش على إيقاع الاحتفالات بالأعياد الوطنية الخالدة لذكرى المسيرة وعيد الاستقلال، كما لا يفوتنا أن ننحني بخشوع وإكبار أمام أرواح كل شهداء الوطن والوحدة الترابية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا السيدة النائبة المحترمة.